بدنا نعمل اليوم موتزاريلا بالبيت بأسهل طريقة. بنسخن لترين من الحليب. أنا استخدمت حليب الجالونات، لا يمكن استخدام حليب البودرة. مع التحريك المستمر بهاي المرحلة بدنا توصل درجة الحرارة ل 38 مئوي أو 100.4 فهرنهايت. يمكن قياس درجة الحرارة يدويا، وبنشوف قدرتنا على احتمال درجة الحرارة وبنعد من 1 لغاية الرقم 10. بهاي المرحلة هلا بدنا نضيف نص كوب من الخل الأبيض مع التحريك، وربع كوب من عصير الليمون الطازج. بخفض الحرارة تماما تحت الحليب، وزي الفيديو مبين اني بجمع تجميع على جنب الطنجرة الجبنة اللي عمالها بتتشكل. بنستمر بالتحريك حتى يفصل عندي المصل عن الجبنة. طنجرة تانية بكون أنا مسخنة مية ومجهزيتها، لأنه مثل ما بنشوف الجبنة عمالها بتتشكل وعمالني بحاول أكون كرة من الجبنة. هون بكون تجميعها على بعض وتشكلت عندي الكرة. بنزلها بمية السخنة اللي جهزتها مسبقا، بمدها بالمي وبحاول اني احركها واعمل منها كرة حتى تصير عندي كرة او كتلة واحدة. طبعا بهاي المرحلة عمالني بزيد من شكلها ومن تجانسها على بعضها، وبتخلص اذا في بقايا من طعمة الخل او الليمون. وهلا صارت عندي الموتزاريلا جاهزة. بحفظها بالنايلون الغذائي بالثلاجة، ممكن تفريزها أو برشها، وصحتين وعافية. صلي على الرسول. اللهم صل على سيدنا محمد.